السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا متابعين، ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد ووصفة جديدة. وقبل ما ندخل الفيديو نصلي على الحبيب، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي وحشتوني كتير كتير من آخر فيديو نزلته على القناة، بس بجد قلة التفاعل هي اللي مخليه عندي إحباط من إني أنزل فيديوهات. ورجعنا تاني من جديد وفيديو جديد، ويلا ندخل على الفيديو. فيديونا النهاردة سهل وسلس وبسيط ومش محتاج شرح كتير لأنه بيشرح نفسه. النهاردة معانا طريقة عمل الكبدة. طبعا لا هي اسكندراني ولا عادية، هي بطريقة العمل اللي أنا بعملها المعتادة بطريقتي أنا، وأنا بحبها وبفضلها أنا وولادي بالطريقة دي. معانا تقريبا كده نص كيلو من الكبدة، لا مش تقريبا، هو بالظبط نص كيلو من الكبدة. طبعا دي معلقة طحينة، والأمانة كانت آخر معلقة في برطمان الطحينة أو في علبة الطحينة، فكانت ناشفة لأنها كانت في التلاجة. بحط الطحينة على الكبدة، أولا بتفتح لي لون الكبدة، ثانيا بتشيل أي زفارة في الكبدة. الكبدة أنا مش بنقعها ولا بعمل فيها أي حاجة يا بنات، أنا بجيبها من عند الجزار، بشطفها بس شطفة بسيطة مكان إيد الجزار. وبعد كده بفرم بصلاية على قرن فلفل على فصين توم، بحط نصهم دلوقتي على الكبدة والنص التاني لما الكبدة تتحط على النار. طبعا بيبقى يجي مع الكبدة الجزار بيقطع لك حتتين دهن كده مع الكبدة، فبقطع الحتتين الدهن دول وبسويهم قبل الكبدة ب10 دقايق، لأن زي ما احنا كلنا عارفين إن الكبدة ما بتاخدش سوا. طبعا تقدر تسيب الكبدة في الخلطة دي لمدة نص ساعة، لكن بأمانة أنا سبتها تقريبا 10 دقايق ربع ساعة. زيت وقدحته على النار كده، نقطتين زيت قدحتهم على النار، وهحط فيهم فص حبهان. وبعد كده هعمل ايه؟ هحط فيهم الدهن اللي هو بيجي مع الكبدة ده، اللي هو مش دهن والله، احنا الولاد عندنا واحنا بناكله يعني، لان بسويه بيبقى طعمه احلى من الكبدة كمان. فده بحطه بسويه 10 دقايق قبل الكبدة. لما تيجي تشديه كده تحس ان هو خلاص مستوي ودايب زي الكبدة، فانت لازم تسويه قبل الكبدة ب10 دقايق. ولما تحطيه في الزيت بيعلي التست او بيخلي طعم الكبدة مميز ويبقى احلى. عايزه اقول لكم ان انا بعملها بالطريقه دي بصراحه، يعني بتبقى تحفه وانا بحبها والولاد بيحبوها. طبعا نسيت اقول لكم في الاول اللي انا بحط الكبده، اسفه، بحط الكبده في الفريزر تتجمد شويه صغيرين كده عشان اعرف اقطعها، ما تتهريش تحت ايدي في السكينه وانا بقطعها، او تتفرفط او تتهدر معايا. خلاص هفضل اقلب كده في الدهون اللي بتيجي مع الكبده، انا مش عارفه اسمها كلاوي ولا اسمها ايه، فهي مش عارفه دي كلاوي ولا ايه، بس هي دايما لما اقطع كبده الجزار يحطها لي مع الكبده. طبعا كنت حطيت فص حبهان معاهم كده عشان يعلي معايا التست وهبدا بقى هنا بايه، بان انا انزل الكبده. طبعا معليه النار يا بنات، لازم نعلي النار عشان الكبده ما تسردش ميه معايا او تنزل ميه، وعشان تتشوح تاخد لون بسرعه، تتشوح معايا كده وتاخد لون بسرعه يا بنات. ماشي خلاص كده انا نزلت الكبده، هقلبها. شايفين الكبده انا مقطعاها شرايح، لا هي رفيعه قوي ولا هي تخينه قوي، بحيث مثلا ايه ان هي لو رفيعه قوي هتنشف مني، لو تخينه قوي هتحتفظ بالميه جواها كده وتبقى جوسي، وتبقى احس ان هي بتدوب في البق دوبان. مش ان انا اقطعها رفيعه وتبقى ناشفه معايا تبقى عامله زي الكاوتش، او لاني اعملها تخينه والاولاد ما بحبوهاش تخينه، بحبها تكون وسط معايا كده. وانا بصراحه العين بتاكل قبل يعني حتى لو الحاجة طعمها حلو بس شكلها مش حلو اكيد مش هوصلها. هنا انا بقلب، مجرد ما تاخد لون من تحت بقوم مقلبة، تاخد الصدمة من الناحية التانية. وهبدأ انزل بكمية مجرد ما تغير لون معايا هبدأ انزل بكمية البصل والفلفل والثوم اللي معايا. انا ايدي فيها بقلب بستناها تاخد لون من تحت واقوم مقلبة على طول. طبعا في ناس بتحط مية تغلي، المية تغلي تحط ميه تغليها، وبعد كده تسقط الكبده تغلي دقيقتين، وبعد كده تقطعها عشان تطلعها عشان تعرف تقطعها، تسيبها تبرد عشان تعرف تقطعها كويس. ما انصحكش تعملي كده، لان الكبده بتفقد قيمتها الغذائيه في الميه دي، او بتفقد يعني الفيتامينات والمعادن اللي فيها، فما انصحكش ان انت تعملي كده. يعني ما تحاوليش تغليها في ميه وبعد كده تقطعيها. خلاص هنا الكبده خدت معايا اللون الفاتح ده، وقلبتها كلها، بدأت احط بقية الخلطة بتاعتي. وهبدأ بقى اللي انا احط البهارات. طبعا عندي كمان بصلة مقطعها شرايح كده او جوانح، هنزل بالبصل. يفضل يا بنات ان البصلة تكون بيضة. يعني ايه؟ يعني طبعا انا كان عندي بصلة حمراء فعملتها، ما عنديش بصل ابيض، ما كانش متوفر عندي للأمان،
بس ويفضل ان تكون البصله بيضه. طبعا هتقولي بتنزلي بالبصل متاخر ليه؟ البصله مش هتنهض تستوي، فعلا هي مش هتنهض تستوي. فانا بحب يعني بنحب البصله ان هي ايه، تقرش شويه او تبقى تجرش كده تحت اسناننا شويه، بتبقى طعمها تحفه يا بنات. هنا البصله وهتكون دبلت معايا، يعني بتبقى عامله زي البصل في سندوتش الشاورما شويه كده. هنا خلاص انا اقلب البصله. يفضل ان لو تكون بصله بيضه، لان الكبده واللحوم بيحبوا البصل يكون ابيض. على فكره يا بنات طعمها تحفه، ريحتها تحفه، مش محتاجه ان انا احط لها بهارات. وانا مش بحب اكتر فيها بهارات للامانه. انا عايزه اكل كبده، مش عايزه اكل بهارات. هبدا ان انا اضيف بهاراتي اللي هي عباره عن ايه. لو عندك بهارات لحمه حطي، بس ما تكتريش. انا بحط قرفه وفلفل اسمر، وهحط الملح بتاعي ما حطيتوش، وهحط سنه صغيره بابريكا. طبعا دي بهاراتي، لكن ما تضحكش ان انت تكتري في البهارات. يعني ايه، ما تضيعيش طعم الكبده. انا بحب، انا والولاد بنحب طعم الكبده، ما بنحبش نضيعه، خصوصا ان هي ما فيهاش اي نسبه زفاره. انا تحفه يا بنات. هنا خلاص بحط كده معلقه من الملح المبهر. الملح المبهر في كزبره، في شطه، في كمون. ده ملح مبهر. بنجيب معظم التوابل، في قرفة كمان ونحطها، اسمه ملح مبهر أو دق. هنا هحط شوية بابريكا، وهبدأ اللي أنا أضيف كمان شوية قرفة. طبعا عارفين إن الكبدة بتحب القرفة. وبعدين أحط شوية فلفل أسمر، ومش بكتر الفلفل الأسمر خالص. دي القرفة، وبعدين أنا بحط فلفل أسمر وهبدأ أقلب. يعني أنا حطيت التوابل في الآخر خالص عشان إيه، تحتفظ بطعمها. يعني إيه، ما تروحش ما تتبخرش كده في الهواء وتمشي خلاص، يكون انا حطيتها في الاخر. فيفضل ان انت تحطي البهارات بتاعتك في الاخر. خلاص هقلبها كده وهغطيها بقى. لو في خاصية في التليفون تخليكوا تشموا الريحة معايا، او تخليكوا تدوقوا الطعم معايا. حبايبي حبايبي صلوا بينا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب في القناة، فضلا وليس امرا. بجد المشاهدات واقعة، مش بس المشاهدات واقعة والساعات واقعة. بجد نفسي اكمل حلمي يا جماعة، ان هو ايه، هو بتتوالى الاحلام. اكيد بعد ما اكمل حلمي 4000 ساعة هبقى عايزة اكمل الشرط الثالث، وعايزة اكمل الشرط الرابع. فما تنسيني، ما تنسينيش في اللايك والشير بامانة. وانا بشكر كل الناس اللي بتدخل تشاهدني، بشكركم. بشكر كل الناس اللي بتدعمنا باللايك. ربنا يبارك فيكم وفي احبابكم. صلوا بنا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. أه لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. هنا خلاص بقى هبدأ اغطيها كده واسيبها شوية، يعني بالظبط 5 دقايق. احنا عارفين ان هي مش بتاخد وقت طويل يعني كتير على النار الكبدة. عايزة اقول لكم يا بنات والله العظيم الاضاءة ظلماها، التليفون ده هو مش عارفة اعمل فيه ايه. بجد بجد الاضاءة ظلماها. هنا خلاص شايفين والله دايبة دوبان. واحنا بقى بنحب ناكلها كده سندوتشات بقى، وايه، نحب ناكل الكبدة في سندوتشات مش برز. شايفين مش مستحملة اصلا. على فكرة انا ماسكة الكبدة كمان وهي سخنة. هبدأ اطفي عليها، لو انتم ملاحظين انا هطفي البوتاجاز عليها دلوقتي. يعني انا ماسكاها وهي سخنة، يعني في ساعتها دايبة في ايدي ذوبان. خلاص كده غطيتها، هطفي عليها النار. وده الشكل النهائي معايا. عايزة اقول لكم كمان والله يا بنات التصوير ظالمها، طعمها تحفة جدا جدا، مميز جدا. وعلى فكرة لو طعمها يعني مش حلو اكيد الولاد مش هياكلوا، لان انتوا عارفين الولاد عندنا انفين. الدهن اللي هو في الكبده مش باين خالص، اللي كنا بنلوحه في اول الكبده ده وسويناه الاول واتاكل في السندوتشات وتاه مع الكبده خالص، ما هتهدرش ولا اترمى. اشوفكم في فيديو جديد. ما تنسونيش في اللايك والشير فضلا وليس امرا. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مستنية رأيكم في الكومنتات.